السلام عليكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة البقرة آية نمبر 66. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. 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 فقلنا اضرب بعصاك الحجر. فانفجرت منه 12 عينا. عشرة شين پر زبر نہیں ہے. فانفجرت منه 12 عينا. پھر سے پڑھیں پوری توجہ سے. منه 12 فانفجرت منه 12 عينا. دیکھیں منه 12 تا کے ساتھ آگے الف ہے نا، اس کو بھی پڑھیں گے. پھر سے پڑھیں فانفجرت. پھر سے قد علم كل أناس مشربهم. قد علم كل أناس مشربهم. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. كلوا واشربوا من رزق الله. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. إن هذا القرآن يهدي للتي
بالتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.